انا بغيت نكمل قرايتي في فرنسا. هاد الدليل غتلقى فيه جميع المراحل اللي غدوز منها من 1 حتى ل 8. C'est parti. اولا mes amis، هي شهادة اللغه، ياك؟ راك دابا تتوجد لها. المرحلة الثانية mes amis، هي خصك توجد وريقات، كلشي راه مكتوب. المرحلة الثالثة mes amis، خصك تفكر شنو هما التكوينات اللي بغيتي ترشح فيهم. المرحلة الرابعه، فاش غتفتح المنصة خصك تفتح حساب فيها وتعمر الملف ديالك. Une fois تسالي ال dossier ديالك، خصك دوز للمرحلة الخامسه، تخلص Campus France وتدفع ال dossier. Une fois le dossier ديالك يتفاليدا من عند Campus France، خصك دوز l'entretien de candidature. المرحلة السابعه، ابتداء من شهر مارس غتبدا توصل بالنتائج، اما مرفوض اما مقبول. المرحلة الاخيره، الناس اللي غادي يتقبلوا غادي يدوزوا لمرحلة ما قبل الفيزا ومرحلة الفيزا، واللي تقبلات له الفيزا غيبدا مغامرة جديده. انا غادي نكمل قرايتي.